السلام عليكم. اهلا وسهلا. 15 كاين اللي فيها 3، كاين اللي فيها 4، كاين اللي فيها 5. 15,000 على بعضها. السلام عليكم. كما عودناكم دائما وابدا، رانا مع ال travail، هي الخدمة غير على جال باه نوفركم البضاعة البضاعة والبضاعه. السلام ورحمة الله. بارطاجيونا ال live le maximum. دوك نجيبكم لل service، دوك نجيبكم لل service. راهي الحالة اليوم مستيكيه ما شاء الله. السلام. هيا le partage maximum. اهلا، واش راكم؟ والله رحمه، الحمد لله. السؤال عليكم. باه نبداو لكم. ربي يعينك ريان. ربي يعينك خويا. تكملهم باه تروح. الله يبارك فيك ما شاء الله، ربي يحفظكم. هيا الهنكي، هيا. هز هذو لي مينارك هذا طلعوا الفوق. سلام، بسم الله على بركة الله. نبداو لكم منين نبداو لكم؟ منين نبداو؟ نبداو لكم منا. هاهم les pétrins شحال l'hachoir. دوك نعطيكم الاسعار تاعو اخرى. عندنا هذا Sonashi. بسم الله على بركة الله. السلام عليكم، مرحبا بكم عند تاج Ménage باللعلة والجامع فاطمة الزهراء en face حفافة صيد. بارطاجيونا ال live le maximum. نبداو لكم السلع دوك تشوفوا كلش. نبداو لكم ب les hachoirs. عندنا هذا Sonashi 420 420 quatre lames. هي quatre lames. عندنا هذا double tasse، تحبي كيما نقولوا منا ترحي طماطم ومنا بصله ولا هذا كيما تحبي، داير 390 Sonifer. عندنا هذا ال Multismart ما شاء الله، هذا mini hachoir ولا hachoir كيما تحبي تسميه سميه، ماركة ما شاء الله Multismart عالمية معروفة. ال prix تاعو 340. حاجة luxe de luxe ما شاء الله. Multismart قوة quantité. عندنا هذا طاس تاعو الزجاج 430 فيه ال grenat وفيه ال noir، toujours مع ال Multismart. عندنا ال mini hachoir هذا راهو ب 190، هذا ما كاينش اللي ما يعرفوش. نطلعوا الفوق. عندنا هذاك l'Arcostar، حاجة شابه بزاف بزاف، موتور تاعو قوي، 3 vitesses 2 لتر، ندير 400 mille. وعندنا هذا تاع ال inox، نص inox نص بلاستيك، 220 الف. زيد les panineuses. عندنا Sonashi 7 pièces 950. عندنا ال Homer 3 zones ندير 700 واط، نديرها 390. Multismart هذيك 250، ال Mixdor 270. هادو في الصغار. عندنا deux sandwichs 500 وعندنا ب 470 Multismart، حاجة كبيرة ما شاء الله. عندنا Sonashi 650 630، وعندنا Sonashi الكبيرة هذيك تتحل تولي شوية دير 900 الف. زيد لي هذا ال robot USB 160 فراه توفر من جديد. عندنا les batteurs وجماعته هادو كرام كاينين. عندنا من 140 حتى 600 الف Moulinex. Les bras mixeurs عندنا Tirex، حاجة français original، ادي بلا garantie، هي Multismart Bomax اديو بلا garantie. عندنا ثاني بداو من 200 حتى 600 الف. Sonashi الفوق. عندنا هذا trois zones هذا Bomax فيه 700 واط، حاجة ما شاء الله. ال bras وحده فيه ال bras mixeur، فيه l'hachoir، وفيه ال batteur. 700 واط مداير 440 الف. زيد ثاني les épices نعتناهم لكم البارح. ال four ولا هنا دوك نعتو لكم البومان هذيك 5 كيلو، راهي بال prix القديم 3 ملايين و300، 1500 واط، حاجة ما شاء الله. عندنا les pétrins بوماكس، حاجة luxe de luxe، ماركة ما شاء الله عالمية ثاني، تهز 3 كيلو، سومتها ثاني هايلة. بوي الزوالي هذه 1850، مليحة مليحة بزاف. وال multi smart مدايرة 2 ملايين و100. دوك نزيد نعطيها لكم مليح مليح. نولي لكم منها. عندنا هذا طاجين شفتوه البارح، كاين جماعة ما لحقوش بلي live اليوم. مكسرات، طاجين الحلو، ديري فيه واش تحبي، كاين حتى اللي يدير فيه الحنة. انا ما نعرفش خير منك وانتي تعرفي خير مني. هذا مدير 120، اللي فيه تاج 150. زيد جبنا لكم قلافاطة مغارف بابيون 50,000. المواس l'argenté هادو تاع les perles 90,000 ستة. زيد دخلت الفرشيطة هذه تاع les perles 50,000. هذه فيها trois couleurs 35,000، فيها noir وفيها ال rose وفيها ال bleu. مواد النظافة كالعادة، بريليكس فورس اكسبريس 33، الامير 18، الشاهين باور تاع الارض هذا 23,000، gel magique ب30,000. زيد يا ربي نروح لكم برا. كاجو هذا تاع الخضرة 10,000 فرنك، حجم كبير. بسينة كريستال سقسيتوني عليها بزاف، 10، 16، 18 متوفرة. Bidon trois pièces 65,000. عندنا هذا اللاكحل لندن، ال bleu هذاك وال bleu vert. زيد جبناكم هذه les rangements، منظمات تاع مواد النظافة، هذه دخليها في coin ضيق. كاينة quatre ب85، trois ب75، هذه تاع 25,000 كاينة ومازالت عندنا quantité. الجابية تاع الدوش 50,000. Support طابونة 65,000 العالي، ها هذا العالي، والواطي ب40,000. السلل trois pièces 25,000. واش شا service table، دوك نروحو لكم les services الاخر، كلشي نقدمو لكم كلشي. هذيك 30 اختي. البلاطو هذا عاود دخلنا اليوم وجبنا لكم فيه les couleurs. هذوك 25 الواحد، 25 هي. جبنا لكم plateau papillon، les paniers dorés، هذا حديد deux pièces صغير والكبير داير 290، فيه ال noir وفيه ال blanc، 290,000. حاجة مليحة بزاف بزاف، تجي la qualité تاعو ما شاء الله. 290 deux pièces، ها ال noir تاعو بابيون، تقديم ديري فيه كاطو، ديري فيه واش تحبي. 290,000 deux pièces. هادو دخلونا 200,000 deux pièces. الموس والبالة. زيد la série تاع المغارف فيها 24 pièces، بس 24 pièces بال support، فيها ال noir. زيد جبناكم هذه تاع les épices، ماشي les épices، تاع الحبوب والبقول الجافة، حمص، لوبيا، دسو جماعة هذيك، مقارون. الصغيرة 40، الكبيرة ب50، طويلة بزاف تحبي حتى ديرها سباغيتي. وعندك تاع الحطب تاعها 45 و55. زيد نوليو لكم من فوانيس ثاني يعودوا دخلوا 250,000. ال four راهو ب1,180,000، يهز 38 اتر، حاجة كبيرة ما شاء الله. فيه بلاطوات تاعو ريان والله يا الهنكي روح بعطه les plats تاعو، حاجة كبيرة ما شاء الله. طيبي فيه واش تحبي، فيه القرافز هذو، فيه ال plat مدور، حاجة والله غير ما شاء الله. سومتو ثاني راهي باطل بلاش. السومه تاعو ثاني ما عندك ما تحكي فيها. بالزجاج منا، la marque بوماكس toujours، حاجة ما شاء الله. ها تريقليه من température تاعها، تاع السخانه تاعو من هذه، ما الله ما على بالي تاعوه. المهم داير 1,080,000، حاجة ثاني ما شاء الله. donc نزيدو نعطيوكم من هيه les services. عندنا هذا بهاد la soupière، les bols و la soupière عبيد، ليس هذا ال service مداير 470,000. ال soupière تاعو كبيرة ما شاء الله، معاه la louche ومعاه les bols بالمغطى، 470. عندنا هذا 19 pièces، 19 pièces، ها في ال rose، les bols تاعو ما شاء الله، les plats، les creuses، حاجة ثاني ما شاء الله، 19 pièces ومعاه ال saladier تاعو. مستحيل تكون بديتها. فيه deux couleurs، عندنا فيه ال rose هذا وعندنا فيه هذا. لا نحي يقلب l'ardoise وين كانت وسمير نتاع ال flan. deux couleurs ثاني 19 pièces. مرامط كحل شحال دوك نقول لك اختي ما تتقلقيش. هذا 19 pièces مداير 680، 19 pièces 680. وعندنا الموديل هذا fleuri، هذا la rose، فيه 6 bols، 6 plats صغير، 6 plat كبير، فيه 6 les creuses تاع الجواز deuxième plat، وفيه saladier، وفيه هذا تاع المشاوي، دجاج، سلاطة، كل واحد حاب يدير فيه. كاين يديرو dessert. الكوطا 2 لتر ما عندناش اختي، عندنا 3. هذا مداير 1,080,000. عندنا هذا فيه 34 pièces، Luminarc هذا يجي بال bleu ciel و bleu vert مخلط، داير 1420. عندنا هذا زايدين فيه تاع les sauces، 32 pièces، مداير مع la soupière هذا مع داير 980. وعندنا هذا 930، 25 pièces، Luminarc هذا. زيد جبنا لكم هادو les sachets congélation، هادو راني نعتهم لكم قبيل، تستعمليهم قدام خاطر. اروا اروا افتح لي هادو، اروا les barquettes frites بحال هذيك عم تقطع ال sachet، شوف دوك تلقاها. les barquettes frites 32000، 3 couleurs، noir، doré، argenté. حل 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 les sachets، يقول لي sachet. عطا بونيو. المهم فيها بزاف، هذه فيها بزاف، هاك شوفي في ال sachet. هذيك ال sachet تاع هذه. هي قد فيها؟ 110. يا واش من sachet تاع الراس اطفال، معليش تي تصلح. تصلح يا. كي دير الصبغه راه نديروها. اخ غطي لي بها ال bol هذيك، تستعملها قدام خطره، ميش خطره بزوج وثلاثة. دوك surtout رمضان جاي، دزي ياك طيحهم ترجف، دزي مش على بالي انا غدا ولا عشاء، فطور، سحور، ها هكذا سيها هذه الكبيرة. هذه sachet فيها بالك واحد 50، بالك 100، دايرة 40,000. ها قد ما ال sachet تاعها، وحسبي انت imaginez هذه يكون مليانة بها. 42 سنتيم كاتبينها بالشينويه، يا تصلح لا ما تصلحش، هذا ينتك معوق برك. المهم هذه مدايره 40 في ال sachet، paquet كيما هكذا في 40,000. والله ما على بالي قداه فيه، من بعد نكتب لكم نشوف لكم قداه فيه. زيد بعد هذا جبنا لكم القنوط اتر داير 25، الكبير ب30. جبنا لكم هذه la série، نبداو لكم بهذه قبل. هذه spatule. تخدمي بها les tartes، gâteau، حاجة مليحة بزاف، ولا تقصي بها. دوك نعطيك اختي طباس على واحد مرامة الكحل. دوك نعطيك وين المحل. المحل في بالعلمة باللعنات والجامع فاطمة الزهراء en face حفافة صيد. هذه قلت لك تقصي بها pièce montée، تعدلي بها spatule، مديرة 42 mille. فيها les couleurs، ال noir، فيها ال rose، فيها الموف. هذه la série 7 pièces، هاي فيها المغرفة، فيها ال raclette، فيها المغرفة تاع تنشاف، فيها المغرف، فيها هذه تاع بيض، مقارون، سباغيتي، فيها la louche، فيها ال raclette normale. هذه دايرة 280 الف la série، فيها 7 pièces، toujours مع groupe Tiger، حاجة ما شاء الله عن تجربة. فيها ال noir وفيها المابلي هذه بالموف ثاني، ما شاء الله هايلة. جبنا لكم les ventouses بلاكا ب45 الف، تدي بالحبة، دي ترفد حتى 3 كيلو. كاينة في ال noir وكاينة في ال blanc، تحتاجين بزاف مدام في كوزينة، في ال hall، وين تحبي. هذه paquet راهو ب50 الف، تسعة تدي بالحبة ثاني، مش مشكل معليش. fouet cappuccino راهو ب30 الف، حجم كبير. جبنا لكم ملاحات هكذا ب 30 mille، ملاحة ولا تصلح لك ديرها في تاع les épices اذا تكسرت لك. فيها les couleurs بزاف، هذه مدايره 30 والصغيرة مدايره 25. هذه هاي ملاح. المهم نزربوكم شوي، ال batterie ما هيش تكفي. تاع les épices هذيك راهي دخلت تاع ال inox، دخلتنا ثاني في الموديل هذا. scotch double face انا متوفر 35 الف. زيد ريان واش جبنا منه؟ les sets de table راهي دخلت هذه ب les couleurs، فيها بزاف، غدوة نصوروهم لكم. sets de table تاع رمضان كريم. اعدلها اعدلها، لا درت لها هكذا والله هما اللي فزدوها. هما اللي فزدوها. انت خاطي. انا خاطي. وانت واش قاعد دير لهنا؟ ها واش تقول؟ ها مكتوبة رمضان كريم، هم فزدوها من بعد نعدلوها. زيد لي طباصة، ها دوك نقول لك مليحة ولا ماشي مليحة. مليحة تسخن. هام les thermochaude، نعت لي الطباصة تعيش الطباصة. ها هاي ال pétrin اللي قلنا عليها، كاين multi smart. هذه والله غير ما شاء الله مرامة كحل. ايوه ماشي، وراه مرامة كحل. 10,000 الحبة. واش بقى فيهم؟ مرامة. non هادو 220، 240، 270. وكاينه هذه. وكاينه هذه، هذه حاجة مليحة بزاف هذه. هاي من تحت فيها تاع الشهادة. كاينه هذه، هذه دايرة 380 بالسيليكون، حاجة بزاف شابه meublé. 25. 25. وزيد نعطي موديل جديد. الموديل جديد شافوه البارح. قدام ثاني les épices اللي بطاهم حطب 380، 480. قداه les épices مقاطع محطب 470 ولا 480؟ 470. ال service تاع قهوة فنان صغار، شكرا ربي يعاونكم. دوك نعطيك مرا تكحل شحالك وصلت قدامهم. قلنا 220، 240، 270. les moules génoises دخلونا في ال rond، في ال cœur وفي ال carré. moule مسكوتة، moule madeleine، moule مسكوتة كبير، madeleine، tartelette. هذا وراه الشباك، جبتوه الشباك هذا طيبي عليه، ها تحمصي عليه الكاوكاو، طيبي عليه البيتزا، ديري بيه كلش. 15 الف برك، سومة هايلة، سومة تقتل. هذا عن تجربة، ادي ما تلصق لك بيتزا، ما تكحل لك، تحمري فيه واش تحبي. السوفلي راه متوفر، سوفلي وكوكا وجماعتها. ترامس البويض تعيش اللي عقبت عليهم 680 اختي. هادو 680، فيها ست كولارات. les plats four كاين ورانا معاها نخدمو نبريزونطيو لكم السلعة. الشاليمو ثاني جبنا منه، راه كاين porte-épices ثاني كاين، وغدوه كاين مزال كاين جديد، غدوه ثاني كاين سلعه. كل يوم كاين السلعه، قلنا لكم كل يوم كاين السلعه. porte-sweat هذا راه ب 150 الف في ال doré، تركيا تهضر معاك مدام، حاجة شابه بزاف بزاف. تحبي حتى تحطيه مع les services دي طباصه هم. هاي لحقت وقيلي شفتها. روح عاونو، روح عاونو، خلينا نروح. تاع الدبشه ثاني كاينه ناصيري تاع المرام تروح للدهان اللي قلت لك اختي 220، 240، 270، 290، deux pièces. les services هم les services. وين هذا خويا؟ هذا راهو في العلمة في بلعنة والجامع فاطمة الزهراء en face حفافة الصيد. هز هذو كراط نطيشهم. هذو les plats تاع بلاستيك اليوم ثاني مشاو ما شاء الله، جاو غاشي دا منهم presque. الزجاج راهو غالي، دوروها هذو قلنا 10,000 فرنك. لمن نحينا كراطن هذو نطيشوهم، ما عندنا ما نديرو بهم. خلي غير هذا، هذو كل طيش. حل الطريق لهنا يضيق شوي. زيد الكوكويطات ها اختي خاوتي، كوكويطات عندنا تاع ال service تاع قهوة حليب اختي. بقاو لنا زوج موديلات ولا ثلاثة، هذا واش بقى لنا. المقالي ثاني ها واش عندنا مازال. هي ما غدوه السبت بربي ان شاء الله نزيدو نجيبو منهم، نديرو لكم live عليهم spécial وحده. واش نقول لكم، الملتقى باذن الله غدا ان شاء الله. تصبحون بخير ويوم موفق للجميع.